كنا من الاول عارفين المقابلة شكون صعيبه، دخلنا عملنا entame de match خايبة شويه، قبلنا فيها بونتو، بعد عرفنا كيفاش نجاريو اللقاء، جاونا الفرص باش نقتلوا اللقاء، ما حالفناش الحظ. ان شاء الله نكملوا نخدموا على رواحنا، واهم حاجة هي ال qualification للدور القادم، الحمد لله.